مشاهدينا الكرام، واهلا بكم في حلقه جديده من على ضفاف المتوسط. خصصنا القسم الاكبر في هذه الحلقه لنكشف امور عده في علاقات مصر بالاتحاد الاوربي مؤخرا بعد التغييرات السياسيه التي حدثت في مصر وعمليه التحول الديمقراطي. نركز على الامور المتعلقه بعلاقاتنا السياسيه ونكشف ايضا عن بعض المشروعات المشتركه وكيفيه دعم الاتحاد الاوربي لمصر اقتصاديا من خلال الاستثمارات وايضا هذه المشروعات. يسعدنا ان نستضيف في هذه الحلقه السفير جيمس موران رئيس وفد المفوضيه الاوروبيه في القاهره. Welcome you sir. Good evening. And we would like to start in a general overview about the relationship between Egypt and the European Union lately in terms of all the political changes. بكل التغييرات السياسية التي تشهدها مصر الآن. It has been again a very مرة أخرى وقد كان الأمر منذ شهرين قلنا له منذ تغيير حتى ثورة 30 من يونيو حدثت الكثير من الأشياء في البلاد. جاءت كاثرين أشتون مرتين منذ ذلك الحين ولدينا رغبة في أن نبني شراكة مع مصر ونقوم بالكثير من الأشياء نحو هذا الهدف. نواجه بعض المشكلات والصعاب كما تعرفون تتعلق بالموقف وتأثيره على الحرية وحرية الإعلام وأيضا بعض الشواغل في أوروبا من جانب، ولكن من الجانب الآخر فإن خريطة الطريق تمضي في طريقها ونحن نشجع ونسعى إلى استمرار المناقشات بشأن الدستوري. ومنذ أسبوعين فإن المستند بعد أسبوعين سيكون المستند والمسودة الأخيرة جاهزة وسيكون ذلك أيضا نحو الديمقراطية في الدولة في أشهر قريبة. نريد أن نشارك مع مصر في هذا ودي ليس هناك ثمة شك في ذلك أبدا. لقد ذكرت قبل أن نبدأ كاثرين أشتون قامت بتقريبا زيارات عديدة منذ الثورة الأولى 11 زيارة منذ ثورة 25 من يناير 2011. منذ ذلك الحين كانت تسعى لمقابلة بعض الشركاء أو ممثلي المجتمع المصري. آخر مرة اجتمعت بمجموعة من الإخوان المسلمين بالطابع وأيضا إمام الأزهر وطرابلس الثاني وعمرو موسى إلى آخره. طبعا حركة تمرد وغيرها من الحركات الرؤية العامة الموجودة لديها وملاحظاتها بعد هذه الاجتماعات خاصة في الزيارة الأخيرة. أعتقد أن الأساس هو المشاركة. إذا أردت أن تشارك بشكل له مغزى فيما يجري في مصر عليك أن تتحدث مع الكثير من الناس سواء كانوا العسكرية أو السلطة المدنية أو الأحزاب السياسية أو المجتمع المدني إلى آخره. إذا أردنا أن نفهم ما الذي يحدث في البلاد وهي بلد كبيرة ومعقدة في مرحلة معقدة من تاريخها. إذا أردنا بناء شراكة مع تطوير الأمور في مصر فبالطبع هذا الأمر يهم الكل. نحن نتحدث كثيرا عن حكومة شمولية وغيرها، وإذا ما حاولت المساعدة نحو ذلك فلابد أن تتحدث مع الكل وتسمع آراء الكل وتتبادل الحديث مع الكل. هذا ما قامت به كاثرين أشتون. في كل مرة تأتي وتقابل الكل، ولكن لا يمكن في بعض الأحيان لا يمكن أن تعمل مع كل القوى السياسية في البلاد، ولكن نحاول الوصول إلى رؤية موضوعية متوازنة حول ما يجري وكيف على أكمل وجه يمكن أن نبني شراكة. إذا رفع حالة الطوارئ هي واحدة من الطلبات الاتحاد الأوروبي، وها نحن هنا على نرفع حالة الطوارئ الخميس القادم. ولرغم من ذلك ما هي ملاحظاتك عن الوضع الأمني بالكامل في مصر؟ المظاهرات، هجوم على الكنائس شبه جزيرة سيناء ومحاولة اغتيال وزير الداخلية. بالنسبة لرفع حالة الطوارئ أعتقد أنه أمر إيجابي وأعتقد أنه جيد للبلاد لأنه يقلل التوتر في البلاد ويعيد أدلى تأكيد على التضامن الاجتماعي، وهو إشارة طيبة أن هناك تقدم محرز في البلاد. وعلى المستوى الدولي أيضا سيلقى ترحيب بكل تأكيد، وفي أوروبا أيضا سوف يلقى ترحيب. وفي نفس الوقت فإن هناك
هناك بعض الإجراءات يمكن أن تتخذ مثل قانون المظاهرات، قانون التظاهر، وهناك مسودة قانون كان قد تم تداولها خاصة بمكافحة الإرهاب. علينا أن ننظر إلى الصورة بالكامل حتى نرى ما يجري ونفهم ما يجري. إذا بالنسبة للهجوم على الكنائس وما يشغلنا في ذلك، وأيضا محاولة الفاشلة لاغتيال وزير الداخلية، فإننا ندين ذلك، ندين ذلك، والكل لابد أن يكون ضد هذا ويدينه. وبالنسبة لمكافحة أو محاربة الإرهاب، كل شيء لابد ألا يكون باسم محاربة الإرهاب. في بعض الأحيان لابد أن يكون هناك توازن نصل إليه، ولكن نفس المشكلات قد تحصل في بلادنا أيضا ونصل إلى المشكلات، ولكن لابد أن يكون هناك توازن بين حرية الفردية وحرية التعبير والتجمع من جانب وضمان أمن البلاد على الجانب الآخر. وأعتقد أن البلاد تحاول الوصول إلى هذا التوازن، ولكن رفع حالة الطوارئ أنا على ثقة أنه يجب أن يحدث ذلك منذ 30 من يونيو، وأنا واثق بأنه سيكون إشارة إيجابية. قانون التظاهر، لا أعرف إذا ما كنت قد نظرت أو ألقيت بالنظر على مسودة أم لا، ولكن أفهم أنه كل من الدول الأعضاء بالاتحاد الأوروبي هناك مثل هذا تشريع لتنظيم وترتيب تظاهرات الناس في البلاد، فلا يحدث أي شيء دون أي ضغط. ما الذي يمكن أن تقوله للناشطين في حقوق الإنسان الذين هم ضد هذا القانون في مصر؟ أعتقد أنه واحدة من المشكلات، لابد أن يكون هناك إطار قانوني ويكون هناك حرية التظاهر السلمي. ونعم أنت على حق، الدول الأوروبية لديها مثل هذا التشريع يغطي هذا الأمر. مرة أخرى المهم هو أن نصل إلى توازن بين الإطار القانوني وحرية الناس للتعبير عن آرائهم عن أنفسهم بطريقة ديمقراطية من الجانب الآخر. وبالنسبة لقانون التظاهر هنا فإنها مسودة قد تم تداولها ولم نعرف بالضبط كيف ستكون النسخة الأخيرة له، ولا يمكن أن نصدر أي أحكام وآراء إلا أن نراه، ولكن سوف نساعد إذا ما كان هناك قانون قد يصل إلى ما نصل إليه، أن يكون هناك إطار وفي نفس الوقت يسمح بالتعبير عن الرأي بطريقة ديمقراطية. إذا كل الهجمات الإرهابية المختلفة وأيضا العمليات في سيناء، هل كممثل للاتحاد الأوروبي ما زلت ترى بأن هناك فرصة للتصالح مع الإخوان المسلمين؟ أعتقد أنه لابد أن يكون هناك سبيل للتقدم، ليس فقط الإخوان المسلمين ولكن الآخرين وغيرهم، ولكن نجد مكان في الحياة السياسية لكل قطاعات المجتمع على المدى الطويل. لابد أن يكون شيء جوهري، كل دولة لابد أن تسير في هذا الاتجاه، والمصريون يعرفون كيف القيام بذلك. قد لا يمكن أن نصل إلى وصفة لكيفية القيام بذلك، ولكن الأساسية لا يبقى أن تكون الأغلبية الأقلية، ولكن الأساس هو أن يكون هناك مجال أو مكان للكل سياسيا، ولكن لم يتم تسوية الأمور بطريقة ترضي الكل، ولكن لابد أن نصل إلى تسوية. ولكننا نعرف أيضا أن هناك تحديات أخرى. إذا فيما يتعلق بسيناء الكل قلق بشأن سيناء، هذا أمر ليس طيب للمنطقة والبلاد وبالنسبة لنا، فإننا نريد أن ندعم ونحن ندعم